الله الرحمن الرحيم. الشرادي محمد، صحفي وفاعل جمعوي مقيم بالعاصمة البلجيكية بروكسل. في البداية نتقدم بالشكر الجزيل لطاقم الموقع الرائد أصوات سيتي على استضافتهم لنا في هذا التصريح الصحفي الذي سأدلي به، والذي له علاقة بموسم العبور لسنة 2014 التي نظن أنها تمر في ظروف أحسن من السنوات المنصرمة. فيما يخص عملية العبور لسنة 2014 هنا بإقليم الناظور، أظن أن هناك تحسن ملحوظ في نوعية الخدمات المقدمة، سواء من طرف إدارة الجمارك أو من طرف الأمن الوطني. ولكن سنبدأ ببعض النقط التي هو مشكل الاكتظاظ الذي تعرفه معبر باب منيلية. هذا الاكتظاظ أظن أنه السبب، هذا الاكتظاظ والذي تتحمل فيه المسؤولية هو حكومة السيد عبد الإله بن كيران، الذي يتحمل المسؤولية الكبرى، لأنه الأسباب التي جعلت المهاجرين يقصدون باب منيلية هو عدم تحريك الأسطول البحري المغربي، لأن المواطنين المهاجرين قصدوا ميناء بني نصار بكثرة، ولكن الطلب كان أكثر من العرض. البواخر قليلة لم تستوعب الأعداد الكبيرة للمهاجرين الذين قصدوا أرض الوطن لقضاء عطلتهم الصيفية. إذن المسؤولية تتحملها الحكومة بعدم تحريك الأسطول البحري. بخصوص التحسن الملحوظ في الخدمات المقدمة سواء من طرف إدارة الجمارك مقارنة مع السنوات الماضية، خصوصا السنة الماضية التي عرفت بعض المشاكل والاصطدامات بين المهاجرين وبعض رجال الجمارك في ظل القيادة السابقة للمدير الجهوي السابق، وهو أظن أنه بالنسبة للمهاجرين عهد غير مأسوف عليه، وهو عهد السي صالح. هناك تحسن ملحوظ اليوم في الخدمات المقدمة في ظل الإدارة الجديدة التي تحمل المسؤولية ديالها السيد المدير الجهوي للجمارك السي الميموني، ولا التسيير المحنك والدراية التي يتوفر عليها المدير الإقليمي للجمارك السيد فؤاد سعيد، الذي لمسنا فيه حسن الإصغاء للمشاكل المهاجرين، وهذا بشهادة عدد كبير من أفراد الجالية الذين التقينا بهم خلال العطلة التي نقضيها الآن بالمغرب. كما ندين وبشدة الممارسات الشنيعة التي يقدم عليها خصوصا بعض العناصر المحسوبة على الدائرة الأمنية لأزغنغان، التي فاحت روائحها وأزكمت الأنوف مؤخرا، واعتداءات كثيرة طالت بعض أفراد الجالية المغربية من طرف بعض العناصر الأمنية المحسوبة على هذه الدائرة الأمنية لأزغنغان، والتي لا تتجاوب مع السياسة التي تنهجها المدير العام للأمن الوطني، وهي سياسة الانفتاح على المجتمع المدني، وسياسة جديدة على صعيد إقليم الناظور. هناك تحسن ملحوظ في الخدمات الأمنية، ولكن حالات الدائرة الأمنية لأزغنغان هي حالة شاذة بشهادة العديد من أفراد الجالية المغربية خصوصا القاطنين بأزغنغان، وهي فرصة لننوه بالبادرة التي أقدم عليها المجلس البلدي لأزغنغان مؤخرا في دورته الأخيرة، والتي خصص نقطة مهمة، وهي نقطة خاصة بهذه الدائرة الأمنية التي كما قلت لكم سابقا روائحها أزكمت الأنوف. هناك موضوع يتعلق بدار المهاجر. نستغل هذه الفرصة لنتقدم بالشكر الجزيل للسيدة مديرة دار المهاجر السيدة كلثوم على الخدمات التي تقدمها لأفراد الجالية المغربية المقيمة بالمجر، ولكن نستغل هذه المناسبة لنعبر عن استياء أفراد الجالية ليس من الخدمات، بل الخدمات التي تقدمها سواء المديرة أو الطاقم الذي يشتغل برفقتها، خدمات في المستوى
وتتجاوب مع التعليمات الملكية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله بخصوص العناية بأفراد الجالية المغربية القاطنة بالمجر. ولكن المشكل العويص الذي يعيشه أفراد الجالية مع هذه الإدارة هو مشكل المقر، إذ أنه كيف يعقل أن المقر دار المهاجر يوجد في موقع ممتاز في وسط المدينة، ولكن المشكل العويص هو أنه يوجد في الطابق الرابع. كيف يعقل أنه للمسنين المتقاعدين من أفراد الجالية المغربية الذين يقصدون دار المهاجر لتقديم شكاويهم وتظلماتهم، راه كاتريام ايتاج راه ما كاين لا سينسور لا والو، راه مصيبه. راه بنادم راه عنده 30 عام 35 عام. راه انا شخصيا اليوم قصدت دار المهاجر كاتريام ايتاج، راه ما قلت حتى وصلت، مع العياء مع الارهاق مع الحراره، راه مشكل عويص. اذا المشكل الذي يشتكي منه ويتذمر منه المغاربه القاطنون بالمهجر من ابناء اقليم الناظور هو مشكل المقر غير لائق. والمشكل العويص قلت لك هو ديال الطبق الرابع. بخصوص نقطة أخرى تتعلق بالوكالة الحضارية. الوكالة الحضارية أثناء تواجدنا قبل مجيئنا للمغرب اتصل بنا العديد من الإخوان سواء خصوصا ببلجيكا يبدون استياءهم من بعض الممارسات التي تحصل بالوكالة الحضارية، ولكن هي ممارسات أظن أنه حتى القضية ديال الوكالة الحضارية أنه أتت في وقت كانت فيه مدينة الناظور تعيش فوضى عارمة، سواء من ناحية البناء العشوائي أو ما يصطلح عليه بالبناء الرشوائي، وليس العشوائي، هو البناء الرشوائي. جاءت بتنظيم المدينة لصيانتها والحفاظ على رونقها، ولكن في واحد باش تجيب هذوك القوانين ديال الوكالة الحضارية وتنزلهم على ارض الواقع في واحد البيئه ولا اخر، راه ماشي راه حنا في السويد ولا في اسكتلاند ولا في الدنمارك، راه خص شويه بشويه. ولكن في نفس الوقت زعما تلقينا ببالغ السرور انه مثلا من بعض الاطر الذين يشتغلون بهذه الوكاله من خيرة أبناء مدينة الناظور، وأقصد بالذكر هنا مسؤول قصدنا شخصيا لنطرح عليه بعض مشاكل أفراد الجالية، و زعما واحد حسن الاستقبال، واحد حسن الإصغاء، واحد التفهم، واحد الرغبة في حل مشاكل أفراد الجالية وسعة ورحابة الصدر. وأخص بالذكر هنا المهندس الجياش محمد، وهو يشتغل بالوكالة الحضارية. ونوجه نداء للقائمين الآخرين على الوكالة الحضارية أن يسيروا على منوال هذا الشاب الذي نفتخر أنه من خيرة أبناء مدينة الناظور. بخصوص المجلس البلدي لمدينة الناظور أظن أنه المعطيات الميدانية تؤكد على فشله الذريع منذ مدة، ولكن كأفراد الجالية المغربية المقيمة بالمهجر نستنكر وبشدة مثلا في اليوم الوطني للمهاجر أثناء اللقاء الذي نظمه عامل صاحب الجلالة إقليم الناظور بمعقل عملة الناظور يوم الأحد 10 أغسطس 2014، الغياب الفظيع لأي ممثل عن المجلس لحضور هذا اللقاء المهم، وهو يشكل بمثابة إهانة للجالية المغربية القاطنة بالمهجر. بخصوص المجلس البلدي أغتنم الفرصة لنستنكره بشدة القرار الفاضحة المهزلة الخاص بالقاضي بهدم معلمة تاريخية، المعلمة الوحيدة التي بقيت بمدينة الناظور وهي النادي البحري كلوب، لأنه كيف يعقل أن يتم هدم معلمة تاريخية هي الوحيدة اللي بقات، لأنه سينما ديال فيكتوريا ما بقاش، سينما ما بقاش، كاسابيسكا النادي البحري ديال الصيد ما بقاش، دونك اللي بقى هو كلوب. وكيف يعقل أنه تصدر واحد القرار؟ ولكن أنا من هنا أوجه تحية التقدير للسيد رئيس المجلس البلدي لإقليم لبلدية الناظور السي طارق يحيى، لأنه ذكي، ودائما أقولها وأكررها أنه ذكي إلى أقصى درجة، لأنه القرار لم يوقع السيد رئيس المجلس البلدي لمدينة الناظور السيد طارق يحيى، بل وقعه النائب السيد
المقدم على القادر. وهذا مرة أخرى يدل على الذكاء الخارق الذي يتميز به السيد طارق يحيى. تلقينا بعد مثلا معاينة لبعض المناطق التي قصدناها لزيارة بعض الأهل والأحباب، انعدام ضرورة تكثيف الجهود للقضاء على العصابات الإجرامية، وخصوصا ما لمسته أنا مؤخرا أثناء تواجدي بمنزل العائلة مثلا بفرخانة، تواجد عدد كبير لعصابات إجرامية، خصوصا ظاهرة المبحوثين عنهم الذين يتجولون في وضيحة النهار ولا من يوقفهم، وبالليل مثلا أرى وأسمع يقولون بأن فلان مبحوث عنه في قضية كذا وكذا وكذا، وهو أمر يرهب السكينة، وأظن أنه يجب تكثف الجهود للقضاء على مثل هذه العصابات الإجرامية. بخصوص بعض الإجراءات الإدارية المتعلقة بالجمارك، نوجه من هنا من هذا المنبر الرائد أصوات سيتي نداء لأفراد الجالية القاتلة بالمهجر أن هناك بعض الإجراءات التي يجب أن يقوم بها المهاجر أثناء إقامته في بلد الإقامة، مثلا يقدر يديرون في هولندا، في ألمانيا، في إسبانيا، في الدنمارك، في اسكتلند. إنه مثلا الورقة الخضراء ديال الجمارك حسب المعلومات التي أدلى بها مؤخرا السيد المدير الجهوي سلمي موني أثناء اللقاء التواصلي الخاص باليوم الوطني للمهاجر، أنه يمكن سحب الورقة الخضراء بواسطة الإنترنت من بلدان الإقامة، إذن لتجنب الاكتظاظ الذي يقع بمعابر الحدود. وهذا الدور هو في الحقيقة يجب أن تقوم به بعض الجمعيات المتواجدة بالمهجر، التي أظن أنها الدور الحقيقي هو هذا، توعية المواطن بأنه راه خصك دير هذه ودير هذه، و باش بنادم يعطيو المعلومات اخر المعلومات والمستجدات اللي كاينه في الساحه على اخر القوانين مثلا المتعلقه بالاجراءات الجمركيه. هناك نقطه اخرى تتعلق بالسيارات التي تستورد السلع والتي تم منعها مؤخرا وتم بشأنها إصدار قانون. أنا رأيي الشخصي، وهو رأي يشاطرني فيه العديد من أفراد الجالية المغربية المقيمة بالمهجر، أنه قرار أظن أنه كان قرار صائب بغض النظر عن الجانب العاطفي. المشكل اللي كيوقع في هذوك السيارات التي كانت تستورد السلع، أنه العديد من المحظورات والأسلحة البيضاء مثلا كانت تستورد عن طريق هذه السيارات. إذن هذا القانون أظن أنه مناسب لإعادة هيكلة مثل هذا النوع من التجارة، وأظن أنه يخدم المصلحة العامة، لأنه بغض النظر عن الأشخاص هو يخدم المصلحة العامة ديال الدولة والاقتصاد بصفة عامة، لأنه أظن أنه طريقة لهيكلة هذه التجارة. نقطة أخرى كتتعلق بالملاحظات، هناك تحسن ملحوظ في موسم العبور لسنة 2014 تكلم خص بالذكر منطقة ديال الإقليم ديال الناظور، ولكن يجب أن تتضافر الجهود أكثر وأكثر لتحسين الخدمات. المشكل العويص الذي أؤكد عليه وذكرته سابقا وهو مشكل الأسطول البحري. الأسطول البحري يجب مثلا من هنا دابا 2014 خص الحكومة تبدا بالإجراءات باش تبدا توجد الأسطول البحري باش ما يوقعوش هاد الأخطاء ديال العام اللي فات والخطأ ديال هاد العام. وفي الختام نتوجه بالشكر الجزيل للإخوان في طاقم الرائد أصوات سيتي ونتمنى لهم مسيرة موفقة. ومرة أخرى نغتنم الفرصة لنتقدم بالشكر الجزيل على العطف الملكي السامي الذي يخص به دائما وأبدا أفراد الجالية المغربية المقيمة بالمهجر، خصوصا أثناء إقامتنا مؤخرا ومشاركتنا في الاحتفالات الخاصة بذكرى 15 لتربع صاحب الجلالة الملك محمد السادس على عرش أسلاف الغر الميامين، والتي شاركنا خلال الاحتفالات التي أقيمت بالقصر الملكي العامر بالرباط، والتي حظينا خلالها بشرف السلام على جلالته. ومن باب الشكر والإنصاف
نتقدم بالشكر الخاص للطاقم الذي أشرف على عملية تنظيم عيد العاشر لسنة 2014، خصوصا الأطر الشابة التي تتوفر عليها الوزارة المكلفة بالهجرة، والذين لمسنا فيهم حسن الاستقبال ورحابة الصدر والإصغاء. وهذا زعما فاجأنا، لأنه واحد النموذج آخر، واحد يسير كما قلت لك سابقا التطورات التي يعرفها المغرب في جميع المجالات. ومرة أخرى أجدد الشكر للزملاء الأعزاء بطاقم أصوات سيتي، وشكرا للجميع.